أسمهان؟ مين أسمهان؟ يا حيف يا رواد، صار معه زهايمر بالحلقات الأخيرة ونسمينا أسمهان. لك مو أنا خلينا نبلش قبل ما تنسى عن جد. عالسريع. آمنت بالله آمنت بالله نور جمالك آية. تعرفوا أنه أمنت بالله هي عبارة عن ترنيمي للسيدة العذراء وليست أغنية طرب وحب وغزل؟ طب شو علاقة هالمسكينة أسمهان بالموضوع؟ أسمهان أخذت لحن كان للور دكاش اللي هي مغنية وملحنة أمنت بالله، وهالشي كان سبب بولادة الأغنية. يعني حمد طلق وطقت ميت الراس. ما وصلت الفكرة، اشرحها كمان بس عالسريع. لور دكاش أو دقاش الفنانة اللبنانية اللي كانت حجة زمانها بالموسيقى والتلحين وعزف العود، وتعلمت الموسيقى عند أفضل الموسيقيين بمصر ولبنان. كانت تسجل أسطواناتها بفرع لبنان لشركة فودافون المصرية. البيضة صار عندها تليفون حتى عام 1932، حيث زارت مصر والتقت بالملحن اللبناني الأصلي الياس شلالة أو فريد غصن وهو اسمه الفني. تعاونوا بكذا لحن، سجلت شوي واحتفظت بشوي ورجعت للبنان لتستدعيها فودافون عام 1939 لتسجيل أسطوانات جديدة بمصر. قدمت لور للشركة عدة ألحان من تأليفها وتأليف غيرها، ومن ضمنها لحن الزي فؤادي يسلاكي لفريد غصن يلي كان عاطيها إياه قبل ما تسافر. قامت لور بعمل بروفات على اللحن ليفاجئ فريد غصن بمعلومة ذهاب اللحن لأسمهان يلي كانت عم تسجل أيضا لصالح فودافون، حيث مع بزوغ نجم أسمهان قرر ميشيل بيضة وهو صاحب فودافون إعطاء اللحن، وهو طقطوقة على مقام شوق أفزة. أتاري من أيامهم بيتوصل مدير بفنانات الشركة. فما بالك الأميرة أسمهان. فانزعجت لور وكشرت بوجه فريد غصن وقالت له مين أسمهان؟ ما بعرفها. كيد النسا. فحاول فريد امتصاص غضبه واسترضاءها عبر الثناء على موهبته، وقدم لها كلمات من تأليف التونسي مصطفى خريف، وكانت أغنية أمنت بالله. وقال لها أنت مغنية وملحنة ومؤمنة، جربي بهالكلام لحني هلأ مباشرة. قرأت لور الكلام فتخيلت فيه العذراء مريم وأمسكت العود ورددت المطلع، فأعجب فيه فريد يلي شارك العزف وصار يلحن وينقح معه، فخرج العمل بصيغة شبه مشتركة. قال لي ميشيل بيضة عايز أسمهان تغني اللحن ده. قلت له مين أسمهان؟ عملت كده كشرت أنا. قال لي فريد ليه زعلانة؟ أنت ملحنة، خدي الكلمات. أمنت بالله نور جمالك آية من الله. أنت مؤمنة، خدي قولي تعمليه ازاي ده. وأنا العذراء كانت بقى دايما حبيبتي وبتظهر لي. وهكذا تسجل اللحن ولاقى نجاح منقطع النظير إلى يومنا هذا. أمنت بالله على هالقصة بصوت ياسر العظمة. أريفوار. عالسريع.